ما كنا والله باركين نايمين الساعة حوالي 10، يعني ما حصل فوق، سمعنا صوت، ما في صوت أصلا. طلعنا لهون لبرا، صحي عالم حتى ينقذنا، ونتالي العالم هي بدنا ننقذها. فتنا والله طلعنا اخواتي ولاد عمي 40 واحد راحوا، بيت جدي راحوا هون، نزل الصاروخ على بيتهم، فيه اجر وفي اشي دولة حضن يعني نوم فيه. طلعت نمتي 4 شاف، خالتي طايرة للا ما لقوها ما نعرف. بس افهم ليش عم بضربوا؟ يعني حكم القوي على الضعيف، بس هيك كل حجر طار، مبنى كرتون عم طير، ما مبنى حجر. طلعنا ولاد عمي شباب، واحد عم بصلي هيك ساجد عم بصلي كان كلهم ما احلاهم، ريحة المسك طلعت منهم، انها بضحكوا. اذا تحكي، اذا تشوف بدها تحكي مع مين تصيح يا عباس محمود ولا ابن عمي ابنه مات، ولا في مرة حامل هذا شهرة جوزها مخبي لها مصاري لحتى تولد راحوا. ولا بدي احكي لك، في ولد عمره جمعة ابوه طق عليه، عم بنام هلا بالقبر، ابوه يحرس القبر، يحرس اخواته، يسلم عليهم، جنني. والاب مات فيه، قال ايش يحط على راسه؟ بتكون شحاطة صرامي، ما عاد نعرف ايش. امبارح انا زنزانة طلعنا ما شفنا شيء، ما شفنا. انا كنت متصوب اغمي علي، ابوي حساس كثير، ما قلت له انا ما قلت له في شيء، انا قلت له ما صح نايف، قلت له ها ما فيني شيء. رحنا هونيك والله على جماعة كويسين، طار البيت. اثناء الصاروخ رجع ضربنا، ولا وما هيك الكل عم بنقص، صار بدهم ينقذوه.